Oh là là، راني في clan خاوتي ال Only Gods. ويلي ويلي، هاو سومينزو، هاو فيكسا. خاوتي شوف من الاخر، اقوى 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 مقلب noob واقوى اختبار، هذا هو من الاخر. مثل ما تعرفوا خوتي انه clan حاليا اللي راهو عامل ضجه كثيرة هو clan ال Only Gods، يعني clan تبع فيكسا وسومينزو. وبما انه ما يوجد ولا احد عمل مقلب noob او مقلب لدخول هذا ال clan بطريقة جيدة، مانيش نهضر على المقالب العادية، يعني مقلب بطريقة اسطورية. اليوم انا جيت وراح نعمل اقوى مقلب noob لدخول هذا ال clan وبطريقة اسطورية من الاخر. فحطوا like لهذا الفيديو، بلا ما نطول عليكم let's go نوريكم الطريقة والمقلب كيف راح يكون. مثل ما تشوفوا خوتي، انا حاليا راني في اللوبي وراح نشرح لكم المقلب كيف راح يكون. شوفوا، انا باسمي ام دي راح ندخل الان للانستغرام ونبعث للصومينزو رسالة ونقول له في واحد من clan ي القديم حاب يعمل test لدخول clan كم اللي هو ال Only Gods. هو بالتاكيد راح يرد علي، فراح نعطيه ال team code حتى يدخل معنا. خلينا نعمل ranked مثل هيك. هيا خويا عطينا ال team. ايوه خلينا ندخلوا. واش صومينزو خويا، ça va لاباس؟ اسمع، راني محتاجك في واحد القضيه، اروح معايا لل squad دوك نصور لك ال team code. ايوه مثل ما راكم تشوفوا خوتي، راني بعثت له message، هابا ما تقولوش راهو يكذب، ها هو vocal. صور له الان ال team code ونخليه يدخل معانا على ال game. نكتبوا له مثل هيك، team code هو 6622859. مثل ما راكم تشوفوا اني كتبت له ال team code والان راح نبعثها امامكم. ها هو مثل ما راكم تشوفوا ال team code تم بعته. اها خلينا ندخلوا الان ونستناو. راهو شاف الرسالة، نشوفوا واش راح يكتب لنا خوتي. راهو يكتب خوتي مثل ما راكم تشوفوا قال لي OK ني جاي. هو جا خوتي، مثل ما راكم تشوفوا راهو جا ال squad. اسمع سومينزو يا اخي، جيت من الانستغرام ياك؟ باينة هذا. يا اخي انتم عاملين clan وراكم عاملين ضجه ال Only Gods، شكون هو القائد تاع هذا ال clan؟ باينة باللي هو فيكسا. فيكسا وانتايا ياك clan تاعكم؟ ايوه. المهم اليوم كاين واحد طفل صاحبي من ال clan القديمة، وراك عارف ال clan القديمة اللاعبين تاعها كيفاه، حاب يدخل ال clan. انا عارف. حاب يعمل test. يا خو بصح شو ال test دوكا راه في ال clan راه جوج انواع، اما تلعب 1 vs 4 contre 4 player PC يكونوا pro player، ولا نجيبوا لك هاكر وذاك الهاكر تجي مع 3 جولات 4 جولات. بصح هاكر راهو هاكر، يعني تقدر توقع كلش في ال room. باش ندخل ل clan كم. يا خويا قلت لك كاين زوج، اما تلعب 1 vs 4 اما تلعب contre hacker. يعني كاين خيارين، يا نلعب ضد 4 يا نلعب ضد هاكر، وهي الصعبة ضد هاكر ياك؟ الصعبة كتكون زعما صح، زعما تكون مقود تاع صح. شوف يا خويا، انا بما انه سما لاعب من ال clan القديمة راح نخليه يلعب ضد هاكر من الاخر، ما راحش نقول له، راح نقول له direct تدخل، راهو راه يعمل لك ال test ضد هذا الشخص. اسمع بصح هذوك درت مستوى صعيب، mais دوك نسييه لك. راح نختبروه، يعني اختبار صعب بصح راهو يدخل ب compte bot. شكون؟ هذا اللي راح يعمل ال test. عادي عادي، بغا يدخل باي compte. خلاص مريقله، انا نخرج من ال game، خليك اعمل له test، اذا قبلته اقبلوا نتايا، ابعث لي برك ID وال code تاع ال room باش نبعثهم له في الانستغرام ويدخل يعمل ال test. يا OK خويا مريقلي. مثل ما تشوفوا خوتي راهو معانا الصومينزو وما على بالوش باللي انا اللي راح نعمل test. انا راني غلقت كلش، غلقت الانستغرام، غلقت الديسكورد، غلقت كل شيء. قلت له انه صديقي راح يلعب ال room. مثل ما تشوفوا نقول له، نكتب له ابدا لانه يعرفني انا نكتب شوي فرنسي باش ما يتوسوسش، نقول له ابدا يلا let's go. مثل ما راكم تشوفوا خوتي الصومينزو جا معانا حتى يتفرج عليا. nice خوتي، كيما راكم تشوفوا رانا دخلنا ال game. الصومينزو واش هو يهضر؟ الثلج عندي تحط auto. ايا هو like، ايا راح دار لي like. خلينا نشوفوا الهاكر هذا اللي ضدنا. ما يبرك لعب contre hacker عندك تنسى. هذا الهاكر تبان لي. What the hell، وش هي هذا؟ جدك المدمر. خوتي المدمرين هادو نتلاقى معاهم بزاف، تلاقيت معاهم فيديو اللي فات. الصومينزو اخويا جايب لنا هاكر. كيفاش خوتي راه ندير معاه انا هاد الهاكر؟ والله خاصني نلعب معاه لعبة مقريب، فهمتوا؟ لعبة مقريبة كنت تعرفوه، السما ما راحش يدي ولا جولة. خوتي واش رايكم نخليوه في الجولة هذه؟ واش رايكم؟ راه عندي شوية ال lag، ان شاء الله ما يغدرناش هاد الهاكر وخلاص. يا بالي الهواكرية كامل ما يرحموش. ايه هاكر غبي هذا. Wow what the hell خوتي ده hacker headshot باش تعرف. ضد هاكر ما تحاولش تخرج له بزاف. اوه wow wow ما يمكنش يدير لك test ضد هاكر. تعرف هاكر يكون قوي يدير speed واشياء اخرى، مستحيل. انه تسمى ما تقدرش تعمل test ضده هذا. يلا اجي. ولكن شوف راه هاد الهاكر شوف بان headshot طاهل باش راه نلعبو معاه هذا. اوصف ايه معليش خاوتي الصومينزو راه يتفرج. راه باقي لك ثلاثة. باقي لي ثلاثة. ويلي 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 راه عطيني باش ندي معاه شحال. عندك تيجا شابة mouvement شباب اوه شباب، بس عندك تنسى بداك لاعب contre hacker وصافي. ايوا راني لاعب contre hacker سما دير حسابك اخويا. خوتي راني جايب روندة ولكن بالاصفر، سما ديروا حسابكم اللي هذا ال round راهي ما تحسبش. شوف بما انه هو جاب لي هاكر راه نخليه في الواحد هذا الهاكر. اخويا اوه مين ضربها؟ مين خطفها؟ منين خطفني؟ مستحيل اخويا تربح هاكر كيما راه. قيلوا معايا هذا الهاكر راه منين يضرب headshot، يعني منين يضرب يجيبك head. وهذا ال room انا بدات تعجبني، باينة بلي راح تعجبك اخويا باينة. شوف اش خاصني ندير ضد الهاكر هذا، خاصني نلعب له ما شوف ما خاصك دير والو، خاصك تقعد تلعب كيما تعرف وتسكت. اوه شوية غدرتو. الطاهل والطاهل من قلت وهنا الهاكر. شوف منين راني ندخل. واو وا صاحبي وا صاحبي. اوه فيدي matricule تعصب. matricule. اخويا وليت نشك فيك بنات هاكر على بالك، سبا ندير لك abonner. يا abonner abonner. ايوا فعل زر الجرس على اخرى هاكر بصح نتايا دا فيك اللوشه. هاكر يا صديقي. راه يا بصح الاول حقاتك ثلاثة اصفار معناتها ماشي هاكر. ايوا هكا تعجبني. لا زعما هاكر ماكش باغي تبينها. لا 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 خويا والو. خوتي مانيش نهضر معاه، سما نهضر معاك والمايك راهو مقفول، ديرو سما تقولوا راهو يهضر معاه ولا المايك راهو مقفول. خليني نهبط الكاميرا مثل هيك باش ما تشكوش، على بالي انتو تشكوا في كل شيء. الهاكر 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 ما تقدرش. باغي نسقساك كنت تفايتي الهوا ولا ما شتاش ولا؟ خويا ما شتوش، غدرني انا ماشي هاكر. هو راه يفايتي مع الجن، يشوف المكان تاعك وانا ما عنديش حل. باقي لك برك زوج جولات. باقي لي زوج جولات خويا، انا كون ما نربحش ما ندخلش ال clan، ما نعتبرش مقبول. ما كانش هاكر لا ماشي هاكر، خاصني نربح. قال له اخويا كانش هذه. يلا سومينزو اورا تم استبعاده. وين هو الهاكر هذا؟ وينو؟ يلا يا هاكر يا هاكر. شوف المشكلة وهاكر وما يخرجش open. شوف انا ضربته head. او GG. اوه مهبول class. ال matricule تعصب صاحبي، ال matricule تعصب، وعندما يتعصب ال matricule فلا يمكن ايقافه. خلينا نشوف شو راح يزيد يجيب لنا هذا الهاك. شوف خاصني نبدل شوية اسلحة، ما نبقاش نلعب بهذا السلاح لانه سلاح سهل كثير كما تعرفوا. هذا هو سلاحي. وين هو هذا الهاكر؟ وين هو؟ يلا شوف هو راه يشوف مكاني وانا ما نشوفوش، فهمتوا عليها؟ راه يطيحني بواحد الطرق، راه كيما الطريقة هذيك اللي في هذاك المكان اللي فيه البطحه، هذيك الطريقة راه انا ما شفتوش، ولكن هو طيحني كيفاش ما نعرف. ما تقوليش خرجتو ال game، يا ربي لقى ال game خرجت. اخويا هاكر ما تخرجوش ال game. ارواح تعال الطهل صاحبي. بالك ضيعت واحدة الضربة. ضيعتها لو كان من الاول ضربتها خويا راه ضربتو. المشكل هو طيحني قبل ما تحسب. الله غالب اخويا راه هاكر كندير. اصلا كان نعتبر مقبول، ولكن كما قلت لكم انا كل ما نربحش ما نعتبرش مقبول لاي clan، حتى لو اضعف clan في ال serveur كل ما نربحش في ال test ما نعتبرش مقبول خلاص. مع انه راه عندي شوية lag، ولكن لا هاكر لا والو، نربحوه باذن الله. يلا موت موت. لا ما حبيتش نطيحو، شتو جا طلعت ال aim بالزربه الفوق. يلا يا هاكر يلا. با ود اوه خويا راه لا توجد الرحمة. صومينزو ما تعرفش انا هو الهاكر الحقيقي. سالينو لا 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 ماشي هاكر ماشي هاكر. يلا وين هو؟ ايوا صومينزو تليمينا. يلا يا صاحبي يا صاحبي بان. راه يضرب فيا من فوق. تيملي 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 تيملي. عندك يغدر هكا. شوف شوف هاكر ما يتيمش هذا هاكر ورو فيها كلش. شوف شوف عمي يستحقر فيا وقيل ما لبلش ما راهو لا. عرفت. كيف راح نعمل خويا مع هذا الهاكر؟ قول لي نتايا. بان يضرب، تخيلوا معايا يضربك في كرشك heal. خويا كيفاش راه تعمل؟ الله اعلم. هكاك هكاك هكاك، قنابل قنابل. صح شو يعمل؟ نغدرو. اي حط ثلج. والله ما يغدرني. What the hell، ضربني ورا الثلجة. Wow what، والله غير مهبول، اقسم بالله غير مهبول. What the hell على ضربة. شوف فيت، اذا راك تسمعني، شوف اذا تخليته يجيب round، اذا زعما ما عاودش جا معك حتى round، نعطيك ال admin تاع ال clan. Wow قائد في ال clan. خليه على الخمسة. خويا لا هاكر لا والو، مع انه عامل اختبار ضد هاكر. بالك الى الان jamais واحد ربح هاكر. خلاص خويا انا راح نربح هذا الهاكر في هذا الفيديو. بصح واحد ربح هاكر، راك اول واحد. سير. هباط. والله ماني عارف دوكا شكون الهاكر نتايا ولا هو. والله غير مهبول. روح روح خويا ما راحش يزيد. اسمع اسمع اسمع، راني باغي one tap بال SPAS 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 SPAS. باه SPAS. انا هنا. يلا هاي جيت SPAS. خصني نطيش Deagle لانه ال Deagle عندي فهمت، ولما نهزو لما نعود عندي في شكاره يدي شوية ترجف هيك، ما ناخذ Deagle. يلا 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 يا صديقي يلا. والله غير مهبول. اقسم بالله غير مهبول. خويا سالينا سالينا، لا هاكر لا والو. كي قال لي admin في ال clan، لا هاكر لا والو. خلاص خوتي راني متحمس لردة فعل تاعو اللي في الاخر، لما نشوفوا اذا راه يعطينا admin، اذا راه يدخلنا ال clan ويعطينا admin والله لا. ومن بعد كي يشوف هذا الفيديو في القناة راه ينصدم. هي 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 خويا ما تنصدم ما والو. وين راه هذا الهاكر؟ وين راه؟ شوف الا غدرني راه ما تحسبش. شوف راه عندك راه ينبت اونطينا وندير لك كشف الاماكن وكاع. ايه مداير كشف الاماكن حتى هو فاقله. اوه what the hell، جاتني hit. هباط يا خو، انت ماشي غير مقبول، انت راك راه squad. راه هزمت هاكر صاحبي، كيفاش مانيش مقبول ال clan؟ مستحيل. خلينا خوتي نشوفوا اذا راح يدخلنا ال clan والله لا لا. ايوا نخرجوا من الواحد هيك، واكيد راح يكون بعث لنا. بعث لي خوتي شوف واش راك. واش خو راك تسمعني؟ Oui هذا كنهضروا français anglais اللي المهم شلوني زفت لك ال clan. والله بعث لي خوتي ال clan باك اونلاين وزيد لها اسمك. مريقله نقول له ميرسي. لا عملت على مسيسي فاهم، ما عنديش gold فقير. انا بعث طالب ونخرج من ال squad. لا لا راني في clan خوتي ال Only Gods. ويلي ويلي، هاو سومينزو هاو فيكسا. خوتي شوف من الاخر، اقوى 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 مقلب noob واقوى اختبار هذا هو من الاخر. ومثل ما تشوفوا خوتي كان هذا هو الفيديو تاع اليوم، نتمنى يكون عجبكم الفيديو. مع ليسي ونقول لكم كان معكم MDS، تهلاو.